ووالدهم الشيخ المفتي محمد فريد رحمه الله تعالى بحقانية، وأجازني الشيخ سليم الضافان رحمه الله تعالى، والشيخ حمد الله الداجلي رحمه الله تعالى، والشيخ شمس الهادي رحمه الله تعالى، والشيخ عزيز الرحمن الهداري رحمه الله تعالى، والشيخ سعيد الرحمن حفظه الله تعالى، وقائد الملة الإسلامية الشيخ عبد الرحمن حفظه الله تعالى ورعاه، والشيخ عبد الرزاق رحمه الله تعالى، الذي بينه وبين شيخ الهند واسطة واحدة، وهو مولانا عبد الحق نافع كاكاخيل رحمه الله تعالى، وهكذا الشيخ عبد الرازق المرداني رحمه الله تعالى، بينه وبين شيخ الهند واسطة واحدة، وهو الشيخ سبحان رحمه الله تعالى، وأجازني الشيخ شيرازي شاه رحمه الله تعالى، فإسناد كلهم ينتهي بقية يومه، ومن لم يكن أكلا فليصم فإن اليوم يوم عاشوراء. وقال على الشيخ المرداني مشكاة المسابيح، وأجازني وهو يروي عن الشيخ محمد بن الإسكندري رحمه الله تعالى، وعن الشيخ محمد سلف الأنصار رحمه الله تعالى، عن السيد حسين أحمد المدني رحمه الله تعالى، وأيضا يروي عن الشيخ محمد رسول خان رحمه الله تعالى، عن الشيخ حسن محمود حسن رحمه الله تعالى، وله عن مشايخ من رشد منهم محمد مظهر الناموتي رحمه الله تعالى، وأحمد علي وعبد الرحمن الفاني بدري رحمه الله تعالى، عن شيخ الشام محمد إسحاق رحمه الله تعالى، ومنهم الشيخ محمد قاسم الناموتي رحمه الله تعالى، مؤسس دار العلوم اليمن، والشيخ رشيد أحمد الجنبوري رحمه الله تعالى، وحسن لهما الإجازة عن الشاه عبد الغني رحمه الله تعالى، والشيخ أحمد على السهل الكوري رحمه الله تعالى، ولهما عن الشاه محمد إسحاق رحمه الله تعالى، ويروي شيخ المفتي محمد فريد رحمه الله تعالى عن الشيخ نسير الدين القرشي رحمه الله تعالى، عن القاضي قمر الدين البنجابي رحمه الله تعالى، عن الشيخ أحمد على السهل الكوري رحمه الله تعالى، عن الشاه محمد إسحاق الدهلوي رحمه الله تعالى، عن الشيخ الشاه عبد العزيز رحمه الله تعالى، وله عن والده الإمام الشاه ولي الله رحمه الله تعالى، إلى آخر السند المذكور في مبدأ سنن الترمذي رحمه الله تعالى، عن الإمام الحافظ الحجة أمير المؤمنين في الحديث أبي عبد الله محمد بن إسماعيل بن إبراهيم بن المغيرة بن بردزبة الجعفي البخاري رحمه الله تعالى بفروضهم وعلومهم آمينا. قال باب قول الله عز وجل: ونضع الموازين القسط ليوم القيامة وأن بني آدم وقولهم يوزنون. وقال مجاهد: القسطاس والعدل بالرومية، ويقال القسط مصدر المقسط وهو العادل، وأما القاسط وهو الجائر. وبه قال حدثنا أحمد بن مشهد قال حدثنا محمد بن حسين عن عبادة بن القعقاع عن أبي برعدة عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: كلمتان حبيبتان إلى الرحمن خفيفتان على اللسان ثقيلتان في الميزان، سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. الحمد لله